بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبناء الطلبة سنة أولى ثانوي جذع مشترك علوم تجريبية، مرحبا بكم إلى تكملة حل نموذج الفرض الأول للثلاثي الثاني. إذا تبقى لنا تمرين أخير وهو عليه 5 نقاط. إذا التمرين الأخير على معادلة مستقيم. إذا التمرين يقول دلتا ودلتا فتحة مستقيمين معادلتهما على التوالي. المستقيم الأول دلتا هو 2x زائد y زائد 1 تساوي 0. أما دلتا فتحة فهو بدلالة m x زائد y زائد m ناقص 1 يساوي 0. إذا يقول السؤال أوجد قيمة m بحيث يكون دلتا فتحة يوازي حامل محور الفواصل. ولكن أنا حبيت قبل ما نبدأ التمرين راح ندير لكم تذكرة لمعادلة المستقيم والمعادلة الديكارتية والفرق بينهما وشعاع التوجيه، هكذا لكي يجيكم هذا التمرين صدقوني يجيكم أبسط، يعني أبسط كي يكون التذكرة هذه. إذا لاحظوا معي. إذا هذه هي التذكرة. إذا اللي مازال عنده مشاكل في المعادلة الديكارتية والفرق بين المعادلة الديكارتية ومعادلة مستقيم المبسطة، إذا إليكم هذه التذكرة. إذا تقول تذكرة: كل مستقيم دلتا له معادلة ديكارتية من الشكل AX زائد BY زائد C يساوي الصفر، مع A B C أعداد حقيقية معلومة. إذا ما هو شعاع توجيه هذا المستقيم؟ طبعا كيكون من هذا الشكل، يعني كيكون الشكل AX زائد BY زائد C شعاع التوجيه تاعو هو الإحداثيات أو مركبتين ناقص B و A، وهذا شعاع التوجيه يوازي المستقيم دلتا. إذا كان عندنا مثلا هذا هو المستقيم دلتا، فإن شعاع التوجيه يوازي هذا المستقيم. إذا نتابع. إذا قلنا شعاع التوجيه U اللي هو ناقص بي A، وهذا الشعاع يوازي المستقيم دلتا. ثم ننتقل إلى نقطة أخرى وهي معادلة مستقيم المبسطة. لاحظوا معايا. إذا معادلة المستقيم المبسطة هي إذا كل مستقيم دلتا له معادلة مستقيم مبسطة وهي من الشكل y تساوي ax زائد b. أتمنى أنكم لاحظتوا بين الفرق بين المعادلة المبسطة والمعادلة الديكارتية. نتابع. إذا قلت المعادلة المبسطة للمستقيم هي على الشكل y يساوي ax زائد b، مع a هنا a يسمى معامل التوجيه. وشعاع التوجيه هذا المستقيم هو دلتا، شعاع التوجيه المستقيم دلتا الذي معادلته y يساوي ax زائد b، وهو شعاع U هنا 1 a. كيكون مستقيم معادلته من الشكل ax زائد b، هنا شعاع التوجيه يختلف عن المعادلة الديكارتية، هنا 1 a. أتمنى فقط تنتبهوا إلى مثل هذه الملاحظات. ثم ملاحظة: ممكن الانتقال من المعادلة الديكارتية إلى المعادلة المبسطة، وأيضا من المعادلة المبسطة إلى المعادلة الديكارتية. إذا نجيب لكم أول يعني كيفية انتقال من المعادلة الديكارتية إلى المعادلة المبسطة. لاحظوا معايا. إذا مثلا لتكون المعادلة الديكارتية AX زائد BY زائد C، كيف ننتقل من هذه المعادلة إلى المعادلة المبسطة؟ لاحظوا معايا. راح نستخرج Y بدلالة X. إذا يولي لي BY ماذا يساوي؟ يساوي ناقص AX ناقص C. ثم Y ماذا يساوي؟ نقسم على B كل الأطراف، نتحصل على ناقص A على BX ناقص C على B. وهذه هي المعادلة المبسطة للمستقيم دلتا. نفس الشيء ممكن الانتقال من المعادلة المبسطة اللي هي Y تساوي AX زائد B، ثم نرد Y يساوي ناقص AX ناقص C تساوي B، ومنه لقينا المعادلة الديكارتية. الآن خاصية مهمة، هذه الخاصية المهمة راح نستعملها في التمرين الرابع. إذا نقول عن شعاعين أنهما متوازيان إذا كان، أو عفوا نقول عن مستقيمين. إذا قلت نقول عن مستقيمين أنهما متوازيان إذا كان، يعني هناك طريقتين: إما أن نقول أنهما لهم نفس معامل توجيه، نبرهن أن لهما نفس معامل توجيه، أو شعاعي التوجيه المستقيمين متوازيان.
ما معنى متوازيين؟ أي مرتبطين خطيا. ما معنى مرتبطين خطيا؟ أنهما يحققان شرط الارتباط الخطي. مثلا بدلكم مثال، مثلا ليكون U ذو المركبات A B للشعاع توجيه مثلا دلتا، و V شعاع توجيه دلتا فتحة مركبته A فتحة B فتحة. لكي نقول أن دلتا ودلتا فتحة متوازيان، يعني أن شعاعي التوجيه مرتبطان خطيا أو متوازيان. إذا شرط الارتباط الخطي لازم يكون A في B فتحة ناقص A فتحة في B يساوي الصفر. إذا أتمنى فقط أن تنفعكم هذه التذكرة. راح تلاحظوا في التمرين الرابع راح نطبق هذه التذكرة. إذا التمرين الرابع يقول دلتا المستقيم دلتا ذو المعادلات ديكارتية. هذه تسمى معادلات ديكارتية. عفوا هنا كتبت إيكغيك، لا 2 إكس زائد إيكغيك زائد 1 تساوي صفر. إذا قلنا في التذكرة أن هذه المعادلة تسمى معادلة ديكارتية للدلتا. ثم عندي معادلة مستقيم دلتا فتحة هي أم إكس زائد إيكغيك زائد أم ناقص 1 تساوي صفر. إذا أيضا هي معادلة ديكارتية للدلتا فتحة. يقول السؤال أوجد قيمة أم حتى يكون دلتا فتحة، يعني هذه توازي المحور الفواصل. محور الفواصل هو إكس فتحة. إذا انتبهوا معايا هنا، دائما ملاحظة كي يكون عندكم معادلات ديكارتية استعملوا من الأفضل استعمال شعاع التوجيه. لاحظوا معايا واش قلنا. إذا نبداو أولا نعين شعاع التوجيه المستقيم دلتا فتحة. لاحظوا معايا مستقيم دلتا فتحة. إذا ما هو شعاع توجيه دلتا فتحة؟ قلنا أنه ناقص ب، هنا ب يساوي 1. إذا ناقص 1 مركبته ناقص 1 و أ هنا سي أم. ثم نولي لمحور الفواصل. نعلم أن محور الفواصل معادلته إيكغيك يساوي صفر. إذا كي نكتب المعادلة ديكارتية تاعو، إذا هي صفر إكس زائد إيكغيك زائد صفر تساوي صفر. أ يساوي صفر، ب يساوي 1، سي يساوي صفر. الآن كيف راح نجبد شعاع التوجيه؟ قلنا أنه ناقص ب، هنا ب يساوي 1. إذا ناقص 1 ماذا يساوي صفر. إذا نطبق شرط التوازي. إذا دلتا فتحة، عفوا هنا دلتا فتحة يوازي محور الفواصل، يعني أن U و V مرتبطان خطيا. إذا ما هو شرط الارتباط الخطي؟ تكتبوا هنا U اللي هو ناقص 1 M، وهنا V اللي هي ناقص 1 صفر. ثم واش قلت؟ نضرب هذا العدد في هذا العدد، يعني ناقص 1 في صفر. انتبهوا معايا نتابع. إذا قلت ناقص 1 في صفر ناقص 1 في M. إذا ناقص 1 في صفر ناقص 1 في M تساوي، هنا ناقص 1 في صفر صفر، ناقص في الناقص زائد 1 في M تساوي صفر، منه M تساوي صفر. إذا ما هي قيمة M لكي تكون دلتا فتحة ومحور الفواصل متوازيا؟ إذا هي M تساوي الصفر. نتابع. إذا سؤال ثاني يقول بين أن ب ذات الإحداثيات ناقص 1 تنتمي إلى دلتا فتحة. إذا احنا عندنا دلتا فتحة معادلته الديكارتية هي ام إكس زائد إيكغيك زائد ام ناقص 1 تساوي صفر. والسؤال يقول من أجل كل الأعداد الحقيقية ام. لاحظوا معايا. إذا من أجل كل الأعداد الحقيقية ام نقول لكي تنتمي ب إلى دلتا فتحة يجب أن تحقق المعادلة التالية. يعني كي نعوضوا إكس بإكس ب وإيكغيك بإيكغيك ب تحقق ام إكس ب زائد إيكغيك ب زائد ام ناقص 1 لازم تساوي صفر. إذا كانت تساوي صفر فإن النقطة ب تنتمي، أما إذا كانت تختلف عن الصفر فنقول أن ب لا تنتمي. إذا نبدأ. إذا نعوض. إذا ام بإكس ب، إكس ب هي ناقص 1، فصيلة ب هي ناقص 1، وترتيبة ب هي 1. إذا تولي لي ام في ناقص 1 ناقص ام زائد 1 زائد ام ناقص 1. لاحظوا معايا. إذا تخرج لي ناقص ام مع زائد ام صفر، وزائد 1 ناقص 1 تساوي صفر، منه كل هذا يساوي صفر. إذا ماذا نستنتج؟ نستنتج أن ب تنتمي إلى دلتا فتحة.
نتابع. سؤال أخير يقول أوجد قيمة آم حتى يكون دلتا ودلتا فتحة متوازيين. انتبهوا معايا، قلت لكم كي يكون دلتا ودلتا فتحة لهم معادلة ديكارتية من الأفضل استعمال شعاع التوجيه. ممكن استعمال معامل توجيه، ولكن حتى ننتقل من المعادلة الديكارتية إلى المعادلة المبسطة. إذا هنا مباشرة نستخرج شعاع التوجيه دلتا. إذا انتبهوا معايا، هايلك معادلة دلتا هي 2x زائد y زائد 1. إذا قلنا شعاع التوجيه كي يكون معادلة ديكارتية هي ناقص ب. إذا ب هو هنا زائد 1، إذا ناقص 1 2. إذا شعاع التوجيه دلتا هو ناقص 1 2. شعاع التوجيه دلتا فتحة لقيناه من قبل هو ناقص 1 أم. ثم لدينا دلتا ودلتا فتحة مرتبطان خطيا. لاحظوا معايا، دلتا ودلتا فتحة متوازيين، أي شعاعي التوجيه مرتبطين خطيا. وشرط الارتباط الخطي ما هو؟ إذا نكتب أولا شعاعين هما ناقص 1 2 وناقص 1 أم. إذا قلنا شرط الارتباط الخطي، هذا العدد في هذا العدد، أي ناقص 1 في أم ناقص 1 في 2 ناقص 1 في 2 يساوي الصفر. نتابع. إذا هنا تخرج لي ناقص أم، ناقص في الناقص 1 في 2 زائد 2. منه أم ماذا تساوي؟ أم تساوي لي 2. إذا ما هي قيمة أم لكي يكون دلتا ودلتا فتحة متوازيان؟ إذا هي القيمة زائد 2. ثم الشطر الأخير من السؤال ماذا يقول؟ إذا الشطر الأخير يقول هل دلتا ودلتا فتحة منطبقان؟ الآن قبل ما نشوف هل دلتا ودلتا فتحة منطبقان لازم نعوض أم ب2. إذا دلتا معادلة تاعها هي 2x زائد y زائد 1 تساوي 0. أما دلتا فتحة نعوض أم ب2 تولي لي 2x زائد y أم ناقص 1. أم هي 2 ناقص 1، وبالتالي نستخرج المعادلة الديكارتية تاعها هي 2x زائد y زائد 1 تساوي 0. لاحظوا معايا، المعادلة الديكارتية لدلتا هي 2x زائد y زائد 1 تساوي 0. المعادلة الديكارتية لدي فتحة هي 2x زائد y زائد 1. ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أن المستقيمين دلتا ودلتا هما نفسهما. إذا نقول أن دلتا ودلتا فتحة منطبقين، أو يعني يحققان الشرط. انتبهوا معايا أن A على A اللي هي 2 على 2 يساوي هنا 1 على 1 ويساوي C على C فتحة. إذا لدينا نقول أن A على A فتحة يساوي B على B فتحة ويساوي C على C فتحة. هذا هو شرط الانطباق. وهنا في هذه الحالة عندي اكتبها لكم، عندي 2 على 2 يساوي 1 على 1 ويساوي 1 على 1. هنا 2 تقسيم 2 هو الواحد، 2 على 1 على 1 ويساوي 1 ويساوي كلهم 1. إذا منه نستنتج أن D و D فتحة منطبقة. إذا وبهذا أكون عند نهاية هذا التمرين الرابع. إذا مراجعة موفقة للجميع بالتوفيق وعلامات جيدة. في الأخير ما علي إلا أن أقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.